السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول درس لا كونتابيليتي، وهو درس هو اللي مهم، وأغلبية الناس تلقوا فيه مشاكل كثيرة لأنه ما تفهموش أشنا هو البيلون. حنا في هذا الفيديو غادي نحاولوا نبسطوا الأمور باش كاع الناس تقريبا التلاميذ أو الناس العاديين يفهموا هذا البيلون. نبداو إن شاء الله بلا ديفينيسيون ديال البيلون. Le bilan est un document comptable que chaque entreprise doit produire au moins une fois par an et doit obéir à des normes de présentation légale. ما معناه؟ أن البيلون هو واحد وثيقة محاسباتية. كل les entreprises أو المقاولات يجب أن تحررها على الأقل مرة في السنة، وهي هاد الوثيقة تكون خاضعة واحد القوانين ومساطر تابعة لواحد المعايير قانونية. ندوزو إن شاء الله لشرح المعنى ديال البيلون. Le bilan fait le point sur la situation du patrimoine de l'entreprise à un moment donné. Il résume ce que possède l'entreprise et ce que constitue l'origine de ce qu'elle possède. Le bilan se présente sous forme d'un tableau divisé en deux parties. La partie droite représente les ressources de financement de l'entreprise et dite passive. La partie gauche représente les emplois des ressources, utilisation des fonds et dite active. ما معناه أن البيلون هو يعطينا واحد النقطة على حالة الممتلكات وحالة الشركة من الممتلكات والمواد التي تتوفر عليها لونتربريز. تلخص لنا الممتلكات que possède l'entreprise هي ما تمتلك الشركة أو المقاولة، وما هو مصدر هذه الممتلكات أو هذه المواد التي توجد في المقاولة. كيفية تمثيل البيلون نمثل على هذا الشكل، على هذا الجدول. لديه كولون أول والكولون الثاني. هذا الكولون فيه actif du bilan، هي les emplois، ensemble des biens que l'entreprise possède، هي اللي قلنا قبل أنه الممتلكات، المواد أو الأشياء التي تمتلكها الشركة أو المقاولة. والعمود الثاني أو الكولون الثاني يعطينا مصدر المالي لهذه الممتلكات، منين جبنا هاد الفلوس باش خدينا هاد المواد ديال المقاولة أو الشركة. لتبسيط الأمور نعتبروا أن واحد المقاولة الممتلكات اللي عندها وسيلة نقل 5000 درهم، سلعة 3000 درهم، وبنك، وعندها رصيد في البنك فيه 2000 درهم. إذا مجموع الممتلكات اللي عندها تمتلك هاد الشركة أو هاد المقاولة هو 10000 درهم. 10000 درهم هما الممتلكات. عندها وسيلة نقل بخمسة، القيمة ديالها 5000 درهم، وعندها واحد السلعة 3000 درهم، وعندها أموال في البنك قيمتهم 2000 درهم. إذا مجموع الممتلكات اللي عندها هما 10000 درهم. من بعد خاصنا نشوفوا مصدر هاد الممتلكات أو المصدر المالي لهذه الممتلكات. المصادر عندنا هاد المقاولة خدات قرض بنكي قيمته 5000 درهم، وأن السلعة اللي خداتها قيمتها 3000 درهم هي اقترضتها من عند الممول. 3000 درهم أكريدي أي اقترضت ما خلصاتش، وعندها هاد الشركة عندها رأس مال جابتو معاها، أو عندها رأس مال ديالها أو الكابيتال ديالها هو 2000 درهم. إذا المجموع اللي عندنا ديال المصادر هو 10000 درهم. هذا تيبين لنا أنها تسمى البيلون دوفيرتور، هو البيلون ديال بداية المقاولة.
أن هذا هو نعتبروه واحد الشكل أو واحد مثال بسيط على واحد المقاولة اللي عندها وسيلة نقل وعندها سلعة وعندها فلوس في البنك، والمصادر هي أنها جابت قرض بنكي 5000 درهم، قرضت السلعة 3000 درهم، ورأس مال هو 2000 درهم كان عندهم في المقاولة، والمجموع هو 9000 درهم. هذا ما غادي نشوفوه أن le bilan décrit de façon différente les mêmes richesses, c'est-à-dire que les richesses se trouvent au passif sont représentées autrement dans l'actif d'où l'égalité. وهو ما شفنا في المثال شفنا قبل أن يجب أن الممتلكات تكون تساوي المصادر، هو أن الأكتيف تيغال الباسيف هو اللي عندنا هنايا. من بعد غادي نشوفو هاد لابليكاسيون، واحد بتيت ابليكاسيون le 1199 Heyman décide de créer son entreprise. Il apporte une somme globale de 400 000 dirhams, dont 280 000 dirhams déposés en caisse et le reste en banque. Quelles sont les ressources et les emplois? Présenter le bilan au 1199. هاد التمرين أو هاد لابليكاسيون كتقول أن واحد السيد سميتو حيمن أنشأ شركة أو مقاولة أونتربريز مقاولة، وجاب معاه لابورت 400,000 درهم، 280,000 درهم حطها في لاكيس، حيت لي زونتربريز تيكون فيهم واحد لاكيس، واحد حاجة تيسميوها لاكيس، والمباقي لو غيست اون بونك هي 280,000 ناقص 400,000 تعطينا 120,000. غادي نشوفو الحل ديال هاد التطبيق أو هاد التمرين. عندنا سوليسيون ressources apport global de 400,000 درهم، هو أن المصادر اللي جبنا منها فلوس هو المنبع ديال الفلوس اللي عندنا هو ان ابور أو كابيتال أو رأس المال 400,000 درهم. لي زومبلوا الاستعمالات اللي درنا صوم ديبوزي اون كيس 280,000، هي أننا شدينا واحد لاصوم تاع فلوس، واحد المبلغ المالي من هذيك 400,000 حطيناهم في لاكيس، و لو غيست صوم ديبوزي اون بونك حطيناه في لا بونك. الجواب على هذا التطبيق هو البيلون دو 1199 هو عندنا في لاكتيف كما قلنا هما لي زومبلوا، هو حطينا في لا بونك 120,000 وفي لاكيس 280,000 توتال 400,000، وفي الباسيف هما لي ريسورس هما المصادر الفلوس ان ابور هو الكابيتال ديالنا، والوحيد اللي عندنا لي ريسورس هو 400,000 توتال هو 400,000. إذا عندنا لاكتيف يساوي الباسيف. هذا كل شيء بالنسبة لهذا الدرس. شكرا لمتابعتكم وإلى اللقاء.